أنا أعطاني الجسد وأعطاك الذاكرة. أكمل الحكاية عن أسماء التي رافقتك الحياة والموت، عن خلاد الذي لا ينام دون لحافه. بالأمس وجدته تحت ذاك اللحاف بنشيج مكتوم، حاولت أن أستعير تعويذاتك كأم، لكن كيف للأب أن يعوض دفء الأم؟ عن حسون الذي كان يرفض غيابك، لم يرد أن يتعلم كيف يتناول علاجه وحيدا دونك، الآن أدرك مرارة الرحيل ومرارة الدواء. عن فهد المنحاس لك دائما. عن أحمد الذي أودعتيه سر الرحيل مختوما، يحوطك الله بحفظه يا ولدي. أكمل الحكاية. كنت تسألينني كيف هو شعور أن تكون جدا وتنظرين بعينيك للبراء بعد زواجه، ثم تبتسمين هامسة في أذني: ما أسرع الأيام، اليوم أجيبك ما أبطأها. هذه الرسمة لم تكتمل بعد، أحبارك لم تجف، قلت الأشجار العظيمة لا تتأثر بالاجتثاث، ستنبت وتكمل نموها ذات يوم. لم أدرك أنك اخترت وحبيبي هشام أسفل الجذع لنرتفع نحن عاليا. أكمل الحكاية، فالليل طويل، طويل كأسئلة لدن عن غيابك. كالحبر المنثال من اللوحة خارج الإطار، هو الآخر عائد لأصله، عائد للأرض. لم يقطع استمراره على الجدار سوى مرور إصبع هشام، كان يحاول أن يحميه من السقوط كما حاول تفادي الموت لروحك. سنكمل لعبة النجمات، من ينام أولا؟ من ينهي واجبه؟ من يرتب دروسه؟ من يرتب غرفته سيحظى بعدد أكبر. اليوم خسرت نجمة، لم أجرؤ لأرتب مكانا لست فيه. كان الرابح الأكبر حسون، لقد تناول دواءه بالوقت المناسب، كان يعرف كما لو كنت ستدخلين عليه الآن من ذات الباب. كنت حاضرة، المكان مكانه، هشام بجوارك المكان الأبدي له. أكمل الحكاية. إن الحكايات الجميلة لا تنتهي في غيابك المؤقت. سنوات طويلة وأنا أحاول الفوز بالسباق لمكان قبلك لأرتبه لك،